الطائر ينوم الليلة وليس في عشه طعام الغد، وعنده يقين أن الغد فيه رزق جديد. لماذا؟ تدري لماذا؟ يقول: أليس الذي خلقني، أليس الذي وعدني وضمن لي رزقي؟ وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. يقول الحبيب: لو تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق